اللي يفقد ضناه هيك يصير بيه. بهذا البيت اكو مرة انا متاكد كليتكم راح تحسونها مثل امكم. هلا بامي هلا. ان شاء الله الصحة والعافية. المسلم مبتلى، الحمد لله والشكر يمه، انت امنا واحنا نفتخر بيك. الله والديك. والله اريد اسالك سؤال، اني شبه عرفت انه اني قصتك بس ما نريد نحكيها كليتها. هيك تعب الظن يسوي؟ اللي يفقد ظناه هيك يصير بيه؟ الله يرحمه ان شاء الله يا رب. انت هسه شنو اللي تحتاجينه؟ بس ما تقدرين تمشين. عربان، لا والله. تحتاجين عربانه. هدية الحجية موجودة بالسيارة. هاي العربانه بعد وين ما تريدين تفترين بيها، وهاي الناس كليتها ولدك، وجاك مبلغ يمه 20، 21، 22، 23، 24، 25، هذا ربع مليون دينار عراقي مقدم الك من سيد سفيان النعيمي. وهاي العربانه هم الك هديه مقدمه من سيد سفيان النعيمي. اروح لك فيديو امسح هاي الدمعة، وان شاء الله يا ربي الله يرحم ابنك ويجعل مثواه الجنة رب العالمين. شوفي انت كأم شنو اللي انطاك؟ انه الجنة هي تحت اقدام الامهات. بعد عمري.